فنزلت اشطر كتكوت. عاملين ايه يا رب تكونوا بخير؟ اول حاجه بقى صلوا بينا على النبي، وما تنسوش تدعوا لاخواتنا في الارض الخضراء، ترزعوا اللايك الجميل، وتكتبوا يقول لي كومنت حلو كده زيكم، وتقولوا لي انتوا بتتابعوني منين. ورجعنا من اول وجديد تاني. رحنا بقى عشان نوضبه كده ونفرشه شويه فرش كده بسيط وسهل وسريع في منتهى البساطه. هنا كده قلت لسعد بيه زغلول تعالى ركب اللمبه ده عشان انت عارف ان انا قصيره ومش تلوريناش وتعبانه. قال لي وعادي. قلت له عادي وعادي وعادي، خلينا نركب لنا اللمبه بتاعه البيت كله هنا اتكهربوا. قالوا يا لهوي ده احنا اتكرهبنا. رحت ايه اللي هم ده بيقولوا عليه المشي للركب فعلا ولا ندور ايه. قلت كده امسح وانا واقفه عشان انا طبعا كده كنت مسايقه قبل كده. رحت بقى فرشه السجاده اللي كانت هتقتلني دي، كانت تقيله بشكل اتقل من دم ناس كتير انا اعرفهم والله. خدتها كده برده كنسه في السريع البريع كده عشان كانت مركون من واحده يمين لشمال شمال يمين وفوق وتحت وتحت فوق، اديله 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 اديله. ورحت حتى التكيات ولا المخدات، انتوا بتقولوا عليهم تكيات ولا مخدات ولا بتقولوا عليه؟ احنا بنقول عليه قاعده عربي فلاح يعني. وهنا بقى الفرعون الكبير الصغير كان ليه نظره ثاقبه كده في ترتيب الاشياء. وهنا الكرسي ده اندورمين اللي ضربه عين خلاه كوع وجاله شلل الاطفال وقعد على الارض. رجليه الاثنين اتكسرت، مش رجل واحده لا الاثنين. هنا الفرعون الكبير صغير قاعد عمال يندب حظه يقول يعني يا عفش اللي باظ، يعني يا عفش اللي اتكسر. قلت له يا عم ما تندبش حظك بقى. حتى الكرسي وقع. سعد بيه زغلول طبعا القائد قعدوا عليه. خدت بقى الترابيزه دي قلت كده امسحها كده مسحه برده على الماشي كده كده كلها هتمسح تاني، بس هي مسحه كده على الماشي في السريع البارع. رحت كده موقفاه وحطينا عشان لما ربنا يكرمنا بقى نجيبوا الشاشه نحطها عليه. ما تنسوش بقى تدعوا لنا ان ربنا يكرمنا بفلوس ونجيبوا الشاشه على طول. جبت بقى حته الفرشه دي ورحت حطها. الفرعون الكبير الصغير راح جاب الترابيزه بتاعتنا رخره وحطها. كل دي ترابيزه جدعان، هي كبيره كده ليه؟ ده اكبر مني شخصيا. خدت بقى القماشه وقعدت الف حوالين الترابيزه دوخني يا ليمونه واديني حته صابون، دوخني يا ليمونه واديني حته صابون. كنت لعبه كنا بنلعبوها زمان. هنا جبنا الكراسي ولسيناها كلها. جبت بقى الجزامه ده عشان اركبها، كل ما اركبها من هنا تتفك وتتخلع من هنا. قلت هياني والله ما انا قادره، انا مش ناقصني من حاجه. على ما اركبها بقى تعالوا نقول فزوره اليوم. حامله ومحموله، نصفها ناشف ونصفها مبلول. اللي يعرف بقى يكتب لنا في الكومنتات، واللي ما يعرفش يقول سبحان الله او يستعين بصديق يعمل له منشن يعني. هنا بقى قرروا ان هم وفقاقتهم ان هم يركبوا السرير، عاملين نفسهم بيفهموا في كل حاجه. قالوا لي يعني دي جزاتنا ان احنا عايزين نوفر لك وندبر لك 5000 جنيه اللي كان هياخدهم منك الميكانيكي اللي كان هيجي يركب النجاره. هنا سعد زغلول جاب الشنيور وركب لنا بيه السرير التاني. قلت له انا هدق لك المسامير وانت اعملهم بالشنيور عشان الشنيور ده ممكن يشوطني مش هقدر اعمل بيه. وزي ما انتوا عارفين بقى احنا بنحب نعمل كل حاجه بايدينا، مش استخسار والله، بس عشان لما نخلص الشغل كده نحس بطعم الحاجه بعد ما عملناها وخلصناها. فنصيحه مني ليكم اللي في حاجه تقدروا تعملوها بايديكم تعملوها وتتعاونوا مع بعض فيها انتوا وازواجكم، ومنها توفروا اجره الصنايع. والنصيحه تانية كل فتره كده غيري وجددي في بيتك عشان تحس بالطاقه الايجابيه. واللي مؤيد لكلامي يثبت نفسه في تعليق. خد بقى ايه ركب انت الدولاب على ما نرص الالواح بتاعت السرير عشان هم طوال طبعا ومش هيعملوا حاجه في يومهم ده. رحت كده قلت اجرب وراهم اشوفهم ظبطوه ولا لا لقيتهم ركبوه وظبطوه كده. طبعا الكراتين دي كنت الاول مفكره الناس بتحطها كده وخلاص، لقيتها فعلا ان هي بتحمل مرتبه ان هي تبوظ او ان هي تبوظ الالواح بتاعتها. حطينا كده والفرن الصغير قال يعني انا تعبت. قلت له وانا كمان. ورحت واخده الاوضه كده ورحت كنساها واحده يمين في شمال فوق وتحت وتحت فوق اديله ادي. وهنا سعد بيه زغلول ركب الشباك وراح مقفل عليه. ما تحطوا له لايك بقى يا ولاد. وانا برضه مسكت البتاع ما تعرفوش اسمها يا ولاد والله نسيت اسمها. رحت مسحت انا الارض ورحت ملبساها كده الوش بتاعها. قلت اما افرش الملايه رخره على السرير كده حاجه سهله وبسيطه وسريعه. مش حبيناش ان احنا نكلفوا نفسنا، عملنا ايه على قد الموجود يعني. مش شرط نكلفوا نفسنا بحاجات عاليه يعني، الجوده بالموجوده المرده بالقليل ربنا زاد. ورجعنا للكرسي الحزين اللي قاعد مكوح في الاوضه. حطينا برضه حاولنا ان احنا نركب له رجل بكل الطرق ما هيش راضيه تركب، شكله عايز يروح دكتور عظام. هنا قلت اعمل السرير الثاني افرشه، ده صغير وقصير وقزع ومش طايل زي حالاتي. فرش وفرشه كده بنت اصول. قلت ارص بقى المواعين دي تحطهم كده على جنب وهم محطوطين في السكه لحد ما ربنا يسهل الحال بقى نبقى نعمله الدولاب مطبخ ولا حاجه. رصيت الصواني على بعض والعلب الفاضيه دي رصيتها برضو هنحتاجها بعدين. قلت احطهم بس دلوقتي. زنقتهم وحشرتهم كده جنب بعض زي ما سواه الميكروباص كده. زنقنا وحشرنا في كرسي الاخراني لما بيكون فيه زحمه ركبنا 4 و5. جبت بقى المطبقيه ديت مش عارفه دي بتاعت كوبايات ولا بتاعتي، على ما اظن بتاعت كوبايات. حطيتها كده على الحوض وجبت الثانيه دي بس دي زهقتني ونشفت ريق عقبال ما ركبتها. كانت صعبه جدا. هنا حطينا البتاعه دي في الحمام، دي لازمه في الحمام. والله يا ولاد انا ما قادره اتكلم، انا تعبانه جدا، بس زي ما انتوا عارفين ما اقدرش اتاخر عنكم. بس المهم بقى تدعوا لي ان ربنا يقومني بالسلام. وهنا حطيت حته سجاده كده في العتبه. الله شفت النظام يا ولاد. وهنا فرش سهل وبسيط وسريع في نفس الوقت وحاجه كده على قد الايد. الحاجه يعني هي الموجوده عندنا ومتوفره حاليا. انا طبعا ما فيش حاجات كتير فجبنا المتوفر وحطينا. قلت لاحمد بقى انا خلاص انا تعبت انا مروحه. قال لي مروحه فين يا بنتي ده بيتنا ده. قلت له يا عم ما انا تعبت خلاص والناس اصلا مش مقدره، لا حد هيعمل لي لايك ولا حد هيعمل لي كومنت ولا حتى شير. قال لي لا بس نزل لي الفيديو الناس كلها هتعمل لك لايكات كتير كومنتات كتير وشيرات كتير او بيتحداني. وما تنسوش بقى لايك وكومنت وشير وتتمنوا لنا من قلبكم الخير. سلام عليكم.